مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناتي ليما's يامي كيتشن. اليوم وصفتي من المطبخ اليمني، وهي وصفة مندي الدجاج. هي وصفة رائعة وشهية وسهلة في نفس الوقت، وتقدم في العزائم والحفلات. يعني إذا عندك عزومة أسهل شي تعمليه وتقدميه مندي الدجاج. وبيرجع تسميتها للمندي لطريقة طبخها، فتابعوا معي الفيديو بكامله حتى تتعرفوا على أسباب وأسرار المندي. رح نحتاج إلى دجاجة ونص مقطعة إلى أنصاف. طبعا الدجاج لازم يكون مغسول زي ما قلنا سابقا بالطحين وزيت الزيتون والخل والملح، وبنفركه ثم بنشطفه بالمية وبنصفيه. بعدين بالسكينة بنحاول نعمل فيه شرحات وفتحات عشان لما نتبله تدخل التتبيلة في كل أجزائه. والكميات اللي في الوصفة رح تكفي من 5 إلى 6 أشخاص. رح ننقل الدجاج إلى صحن عميق ونضيف له معجون الزنجبيل والثوم معلقة صغيرة، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ومعلقة كبيرة من الماجي، ومعلقة كبيرة من رب الطماطم، ومعلقة كبيرة من الكاتشب، وربع معلقة صغيرة من صفار الزعفران وهو عبارة عن مطحون الزعفران مع اللون الأصفر، ومعلقة كبيرة من السمنة اللي رح تضفي نكهة رائعة ولذيذة للرز لما تنزل عليه مية الدجاج. رح نقلب جيدا حتى يتغلف الدجاج بكل المكونات الموجودة، ومنتركه جانبا ومنتقل هلا لتحضير الرز. في طنجرة عميقة بتدخل الفرن رح نسخن فيها 3 معالق كبار زيت، وبنحط فيها البهارات الحب 2 لومي، 7 حبات هيل، 5 حبات كبش قرنفل، عود قرفة، وقرن فلفل حار يابس. رح نحمصهم على النار لحد ما نشم ريحتهم، ريحة المطيبات اللي بتطلع منهم الزيوت، وبعديها رح نضيف عليهم قرن فلفل أخضر حار ومن قلبه بالزيت مع البهارات. بعدين بنضيف بصلة متوسطة مقطعة جوانح وبنقلبها أيضا مع البهارات وقرن الفلفل لحد ما يدبلوا بصل. ومن ثم بنضيف أيضا حبات طماطم متوسطة مقطع جوانح، بنملحها بمعلقة كبيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ومنقلب المكونات كلها مع بعض لحد ما يدبلوا. ومن ثم بنضيف لهم كاستين رز مغسولين ومصفيين مو منقوعين، رز حبة طويلة. بنضيفهم إلى المكونات اللي هي في الطنجرة ومنقلبهم مزبوط. ومن ثم بنضيف لهم الماء اللي رح نضيفه ما رح يوصل فقط للغمرة، يعني ما رح يطلع فوق زيادة، على يعني على نفس المستوى مع الرز. وهون أنا استخدمت كاستين ونص للكاستين. رح نغطي الطنجرة والرز بطبقتين من القصدير يكونوا محكمين الإغلاق، ومن ثم رح نعمل شرحات وفتحات في القصدير كما هو موضح أمامكم. ومن ثم رح نضع عليه الدجاج اللي سبق وتبلناه. عرفتوا ليش حطينا الفتحات؟ حتى ينزل مية الدجاج والسمن والهذا الدهن كلياته على الرز ويتبل بالنكهة تبعت الدجاج. رح أيضا نحكم إغلاق الدجاج مرتين بالقصدير، ورح نحطه في فرن سبق تحميته على 180 درجة في الوسط لمدة 2 ساعة. ننتقل لتحضير الدقوس البارد. رح نحط فيه الفود بروسيسور حبتين طماطم مقطعين، ونص بصل صغيرة، نص حبة فلفل أخضر مقطع، وقرن فلفل حار، ومعلقة كبيرة كاتشب، معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وبنخلطهم بالخلاط لحد ما يصيروا ناعمين. وبهيك بيكون الدقوس جاهز. بنتركه جانبا لحين تقديمه مع المندي. بعد مرور 2 ساعتين رح نكشف ورق القصدير عن الطنجرة ونطفئ الفرن من الأسفل ونشعل الشواية من الأعلى لتحمير الدجاج. هيك تحمر الدجاج معنا، هيك طبختنا صارت جاهزة. وهلأ رح تفرجيكم طريقة السكب. رح نشيل الدجاج في صحن ونكشف عن الرز. شوفوا ما شاء الله كيف الرز حبته طويلة، كيف انطبخ بمية الدجاج، عشان هيك سموه مندي.
لأنه الدجاج بيندي على الرز وبنطبخ الرز بمية الدجاج. رح نرجع الدجاج على الطنجرة ورح نشعل فحمة ونحط عليها زيت عشان تطلع لنا البخار. رح نقفل الطنجرة عشان تعطينا طعم الشوا. رح نشيل الفحمة وبهيك صارت طبختنا جاهزة. رح نسكبها في صحن التقديم. ما شاء الله كيف الحبة والألوان والبهارات والدجاج، شي فعلا فاخر. ومنقدم إلى جانبها الدقوس البارد اللي حضرناه مسبقا. وبهيك وصفتنا صارت جاهزة. بتمنى إنها تكون نالت إعجابكم، وأرجو إنه تجربوها في عزايمكم. وما تنسوا عمل الشير واللايك، وضيوف الجدد ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم مني كل جديد. صحة وهنا.